السلام الغزالات ديالي، كيف راكم؟ كنتمنى تكونوا بخير على خير وبصحة جيدة. واليوم جبت لكم قصة جديدة هي الزواج التقليدي. نبداو قصتنا على بركة الله، وقبل ما نبدا ما عليكم غير ديروا j'aime وتضغطوا على جرس لكم اي جديد وتخلي شي تعليقكم بحالكم. نبداو. نهار العرس كان كلشي ناشط وضاحك وفرحان، ها اللي كيشطح وها اللي كيبارك وكلها فاش ملهي، اللي هو قلبه مقبوط ومزير، ما كره ينوض ويهرب، ما بغاش هاد العرس، ما بغاش هاد اللصقه اللي جالسة حدا وكتفرنس للناس. كان ناوي يديرها ويخرج، mais يتفكر كلمة الوالد، ها السخط ها رضا، هو اللي ديما كيدير اللي في راسو. اليوم ولو اول مرة كيدير شي حاجة بز منه. الناس ناشطين هو ما حامل راسو. جا الوقت اللي خاصهم يقطعوا الكيكه ويفرقوا الجوقه. النقافه خدات يدو وحطاتها فوق يد العروسة باش يقطعوا الكيكه بجوج. هو ما حاملش راسو، ما عمرو فكر يجي نهار ويقبط يد بنت من غير حبيبته. النقافه حطات يدو فوق اليد العروسة باش يقطعوا الكيكه، كل واحد يذوق منها شوية. العريس سميتو منعم والعروسه سميتها نعمه. منعم مع راسو اوف على يد شحال صغيرة والهبال هذا مزوجني بالورشه، امتى يسالي هاد الويل ونشوفوا هاد اللصقه واش بغات تبقى تضحك. اما نعمه كانت فرحانة وناشطه، واخا ما عمرها عرفت منعم وهضرات معاه، mais كلشي كيشكر فيه وكلشي كيقول عليه بلي غتعيشي في النعيم مع منعم. المهم سالا العرس والعرسان مشاو يدوزو اول ليلة ليهم في الاوتيل، وكانت هذه اول مرة غيشوفوا بعض، لحقاش نعمه كتحشم ومنعم ما حاملش يشوف فيها. الجناح ديالهم كان كبير وغزال، وهذا الشيء ماشي غريب على منعم اللي كان كيبغي الكمال في كل شيء، وبالنسبة ليه نعمه شائبة او لصقه خاصو يحيدها باش ما كان. نعمه كانت في عالم اخر، عاجبها الحال، الديكور والمنظر اللي كيطلع على الجناح ديالهم. بقات كتحلم حتى فيقها منعم بكلمه واحدة. منعم: نعمه اجي بغيت نهضر معاك وسمعيني مزيان. نعمه: واخا انا جاية. منعم: يمكن كتقولي علاش ما عمري هضرت معاك قبل، ولا علاش ما كنجي نزورك، وعلاش ما كنهضر بحال كاع الناس المخطوبين. انا غنجاوبك، سمعيني بنت الناس، انا هاد الزواج جبروني عليه، الوالد خيرني بين السخط ورضا، ما كان عندي حتى حل من غير نقبل نتزوج بك، واخا ما كنحس بوالو من جهتك وقلبي مع وحده اخرى. انتي غتعيشي معايا معززه مكرمة، والخير اللي لقيتيه في دار باك غتلقيه عندي، ولكن غنعيشو بحال الخوت، ولا اعتبريني ما كاينش في حياتك. تنشوفوا هاد الحريره فين غتخرج. نعمه كانت كتسمع ليهم صدومه، غوتات وعايرات وسبات، mais في خاطرها ما قدرت تقول ليه والو، كلمة ما عقلتش عليه حتى متى خرج وخلاها. حاجة خايبة تكون كتبني في الاحلام في ديك الاخيرة كلشي يرب فوق راسك، والانسان اللي كنتي كتقولي عمرو يغدرك كيطيح من قيمتك، يكون هو اول واحد يضربك في الدار. بقات كتبكي على الزهر والزين اللي عندها. العرايس كيدوزو شهر العسل وهي بداتو بالاهانات. توضات وصلات ونعسات. صباح الصباح على العرسان، كل واحد فيهم ساد عليه في بيتو. نعمه ما كانتش قادرة تشوف منعم من بعد الجرح اللي جرحها بكلامه. اما سي منعم ما كانش مسوق، بحال اللي حيدو هم كبير فوق كتافو. المهم جابوا لهم الفطور، فطروا وخرجوا، وخرج منعم يدور مع الحبيبة ديالو. اما نعمه بقات في الاوطيل. دات السيمانة العسل عند منعم كان البرد، حيت ديما داخل خارج مع حبيبته. اما نعمه حبست راسها في الجناح، هزات منعم حطماتها في النهار عرسها، وهو كان ناشط وهي عاطيها البكا والنواح. كملوا ديك السيمانة وجمعوا حوايجهم ورجعوا لمدينتهم. الدار ديال منعم كانت كبيرة ومفرشه مزيان، تقول واش مهندس الديكور اللي مفرشه. المهم دخلوا حطوا حوايجهم. منعم دخل direct لبيتو، ونعمه ما عرفت ما دير. دخلت للصالون وتكات بيد ما يجيب بوراس كيما مسميه باش يوريها بيتها فين تنعس. دابا غنخلي الشخصيات هما اللي يهضروا. منعم: الله على راحة، ما كاين ما احسن من الدار، نبدل عليا ونمشي نشوف الحبيبة ديالي ونسهروا شوية. اوف ديك اللصقه نسيتها ما عرفتها فين مشات، نمشي نقلب عليها لا تكون تجيلات عارفاها مكلخه. اويلي فين مشات هاد اللصقه تاني. نعمه واو نعمه واللصقه وبنادم فينك، انا نعيط لك كتباني ليا شي واحد ناعس في الصالون. مشيت ولقيتها ناعسه، كنت ناوي نفيقها ونغوت عليها، mais فاش شفتها كانت كيف ناعسه ما حسيتش براسي حتى طرت لبيتي وجبت ليها الغطا وغطيتها. كانت ناعسه بحال شي بنت صغيرة وشعرها مغطي مصفوجه. بقيت كنشوف فيها حتى صونا ليا التليفون، ولاول مرة نقطع على الالهام الخط. ما كانش باغي نخرج، كنت باغي نبقى نتامل في هاد البنت اللي باينة فيها كانت كتبكي، كانوا الملامح ديالها غزالين. اول مرة كنرد ليها البال، من قبل حتى الشوفه ما كنتش كنشوف فيها. غطيتها مزيان وقالت قلت لها. قديت لها الوسايد وخفت عليها تطيح. رجعت لبيتي، بدلت حوايجي وكتبت message لإلهام، اعتذرت منها وقلت لها بلي مريض ما فيه ما يخرج، وحتى هي ما سولاتني ما قالت لي والو. صباح الصباح منعم فاق مغوبش، مولف ال calme في الدار، ولكن اليوم فاق على الحركة والريحة الطياب اللي خارجه من الكوزينه. نعمه كانت كتوجد الفطور، الطبلة كانت عامرة بحال عارضه على العائله، ماشي غير جوج الناس اللي غيفطروا. منعم: واش كتسناي شي حد؟ نعمه برودة كتجاوب: اه. منعم: شكون بالسلامه؟ نعمه: العائلة ديالنا جايين يفطروا معنا ويقولوا لنا على السلامة من السفر. وحاجه اخرى، قدامهم نتعامل بعضنا بحال ما كاين والو، وبحال الا حنا مزوجين بصح، من صلحتنا ما يشوفوا والو، OK؟ كانت كتهضر وعاطيها بالظهر، وفي نفس الوقت كطيب شي حاجة ما حاملاش شوف فيه وتلاقى بيه. اما منعم كان ما عجبو الحال ملي كتهضر وكتعطيه في الاوامر. منعم: oui، عندك الحق، ماشي من مصلحتنا يشوفكو فينا حاجه. نيت انا مازال ما مستعد باش نقول لهم باللي كنبغي بنت واحدة اخرى وناوي نتزوجها. نعمه ملي ذكر لها الزواج ما حساتش بوالو، دموعها نشفوا. من داك النهار اللي جرحها فيها ما كتنكر باللي كيعجبها، اما دابا ما بقات حامله حتى تشوف وتسمع صوته، كرهاتو. نعمه: تزوج ولا طلق، انا مالي؟ بيني وبينك انا ايه. المهم كما قلت لك، قدام دارنا وداركم نكونوا احسن مزوجين، وبيناتنا كلها يعيش حياته كيف بغا، OK؟ منعم: OK، الحمد لله اللي فهمتي منك راسك. كان مازال ناوي يقول شي حاجة حتى كيسمعوا الدقان والزغارت في الباب. نعمه طارت البيت ديالو، جرات معاه الشنطة ديالها، بدلات حوايجها، لبسات قفطان ودارت ميكاب خفيف وطلقات شعرها. جات غزاله مع الشعر الطويل والطوله ديالها، ولات كتبان غزاله اكثر. كانوا كيهضروا في الصالون ومنعم مشغول بالهضره مع نسيبو والوالد ديالو. شوية بداو العيالات كيزغرتو ويصلوا على النبي. ملي دار يشوف علاش هاد الحيحه، لقاها داخله بالصينيه ديال اتاي. كانت كتحمق بالزين، الشعر طويل مطلوق وميكاب خفيف والحنيكات حمرين. بالحشمه والحياة اللي فيها بقى كيشوف فيها مصدوم، حتى كينغزو الوالد: اجمع فمك السي منعم، راك حشمتي البنت. نسى تمشاو بعدا. وبقى كلشي كيضحك عليه. اما نعمه ابتسمت وقالت ليه بصوت لاول مرة كيسمعوا منا: منعم، اجي كب اتاي. كان صوته حنين، وحتى عينها والشوفه اللي كتشوف فيه حنينه. السيد ولا كيكب اتاي بالعقل وكلشي كيضحك عليه. المهم دوز النهار مجموعين، والعيالات عاونوا نعمه في الروينه، والوالد ديال منعم بقات كتوصي في نعمه وتعاود: ديري وفعلي وتركي، ونعمه مسكينه كتقول: اه واخا، ما يكون غير خاطرك خالتي. ومع راسها كتقول: كون عرفتي ولدك شنو دار ليا نهار عرسنا، كون هبطي عليه بداك الشرب اللي في رجليك. نعمه: انا خديت البيت الاخر فاش غنعس، تصبح على خير. منعم: الدار دارك، ديري اللي عجبك فيها ونعسي فين ما بغيتي. نعم، المهم دابا تصبحي على خير. مورا هاد النهار بقاو ايام الله كيدوزو. العلاقة بين نعمه ومنعم هي هي، نفس البرود ملي كيكونوا مع بعضياتهم، ملي كتكون العائلة كتحلف عليهم بلي كيموتوا على بعضياتهم. في ديك الشهر الاول حاولت نعمه دير اللي في جهدها تغير منعم ويولي يبغيها. كانت مسكينه كل ليل توجد العشاء والشلايض وتسناه يجي باش يتعشاو مجموعين، وكل ليلة كانت كتبات بالعشاء، حيت ديما السي منعم معشي مع لالاهم الهام، الله يوكلو فيه الشخضيض. وملي كيرجع كيلقى نعمه ناعسه فوق الطبلة هي والعشاء كيتسناو، كيضحك ويدخل ينعس. ديما هكذاك حتى دازت شهرين ونص. منعم ولف يلقاها كتسناه واخا ناعسه، المهم كتسناه مطيبه دوك الشهيوات على ودو، واللي كيزرب يرجع للدار باش يشوفها وهي ناعسه ويبقى يتامل فيها بكل حرية وبلا ما تحصلو. شهرين ونص على هاد الحالة حتى لواحد النهار دخل منعم، ملقى لا عشا لا ولا نعمه والدار مظلمه. منعم: نعمه ونعمه، وفين مشات هادي؟ ونعمه، واش نبقى بلا عشا؟ وشنو شنو دابا؟ ونعمه، نمشي نقلب عليها، الجوع ما يدير، اما كاع ما نديها فيها لا هي ولا عشاها. قلب منعم الدار كامله، بقى ليه غير بيتها. مشى حلو بشويه، لقاها دايرة ديك النعسه العجيبة ديالها تالي منها: اما يوم ندوش ليك لاله نعمه، انا تخليني بلا عشا؟ واخا، غدا ونتحاسبوا. مع الصباح نعمه خارجه كتكسل وبشويه عليها، مع الحلة د الباب كتلقى راسها فازكه بالما وشي بنادم مكرشخ بالضحك. منعم: دجاجه الماء، مرة اخرى تعلمي تخليني بلا عشا، الصراحة جا معاك النيورو. ومنعم ميت بالضحك ونعمه كتخنزر فيه. تسناتو حتى كمل وما عرفتش مني جات الجرأة حتى جمعات معاه بالتصرفيقه. نعمه: هذا الضحك الباسل ديالك ما تبقاش ديرو معايا. هذيك لالاك الهام، وانا ماشي خدامه عندك باش نطيب لك ونقابل لك غير انت. انا هنا تنشوف كيف نفكو هاد الحريره. كما قلتي منعم اللي ما عمر شي ولد مرا ضرباتو مراتو، بقى كيضربها تخوى غدايدو كاملين، سبها وعايرها، ما خلى فيها غير اللي نسى، ضرب الباب وخرج. اما نعيمة بقات كتبكي، دوك الدموع اللي حلفات ما تبقى تنزلهم، ها هي اليوم حطات دموعها كاملين، صبرات راسها ودخلت دوشات وكمدات دوك الضربات اللي داروا بلاصتهم في الحمام. منعم انا برهوشه ديال 22 عام ضربني، لا مزيانه تبارك الله. داكشي اللي بقى كان صايق بسرعة كبيرة، عصباتو وفقصاتو، ولكن واخا هكذاك بقات فيه، حيت ما عمرو ضرب شي بنت. مازال كيدي ويجيب في الهضرة مع راسو، تصونا ليه ال portable. الهام الو فينك واش ما جايش؟ منعم لا ما جايش. الهام OK حبيبه، الا ما جيتيش صيفط ليا الفلوس اللي قلت لك، راه ضروري خاصني نتقدى شي حاجة تجيني classe في الحفلة د الافتتاح. OK ما تنساش، bye. قطعاتو وخلاتو كيشوف، ما خلاتو حتى يكمل ليها ويشكي عليها. اللي كيهمها هما الفلوس وشحال كيربح، اما هو يمرض وينعس يموت ويتفرقع كاع ما سوقها. داكشي اللي كان خاصني نكملتي ليا الهام، اللي كيهمك غير الفلوس، اما انا غير دمدومه طيحتي، وانا اللي كنت بنخسر والديا على ودك. مشى للدار كان جو اخر، وخلا كلات قتله د العصا، الحمار د الطاحونه ما كياكلهاش، ولكن عذراتو نعمه اويلي اشنو درت، هو جاي يضحك معايا وانا هجرتو ليه، ولكن حتى هو زاد فيه واصل دلبا على الصباح، ولكن حتى انا زدت فيه، هو قدو قداش ترفقتو. سيره منعم الله يعطيك دقه، كتافي وضلوعي كلي وليت ملونة. سيره منعم بيت دوك يديني تهرسو ما تلقى باش تاكل، داير لي هاد الحالة على العشاء. ما جات فين تكملها تلقاتو واقف كيشوف فيها وكيخزر جاي لجهتها، والخوف التلفه مشات ما تعرف، ودخلت لبيتو سدات، يلاه قالت اوف، ودخل وسد الباب بالساروت. نعمه ناري اليوم نموت، اليوم يكمل لي داكشي اللي خاصني. منعم خليني نخرج والله ما نقولها لحد، غير خليتي نخرج على العار. منعم سكتينا. مشى للبلاكار وجبد الصنيديقه صغيرة بيضة وبدا كيداوي ليها الجروح وكدمات، وهي كتقفف بالخلعه، كيحسب لها غادي يداويها ويضربها تاني. الخدمة كانت كتبدا من 9 وكتسالي مع 4، وطبعا كاينه استراحات المحارب، ينعس ساعة ديال الغدا. نعمه يلا نتغداو انا ميته بالجوع. امين لمياء يلا غنتلاقاو في البلاصة. مشات لمياء اختي نعمه بغيت نعرف الماكلة اللي كتاكلي فين كتمشي كتضلي تاكلي وما كاينش فيك واقيلا السينتا. نعمه لا هادي ماشي السينتا اختي، هذا راه سر معروف، ويلا طلقي من داك المشقوف خلاص. امين تقعد انت. امين واخا السينتا بغات نقول الشاف. خرجوا السنافير الثلاثة يتغداو مجموعين، وهذه هي عادتهم من نهار ولاو groupe واحد في الشركة، حيت بثلاثة كياخدو داكشي ديال العلاقات العامة، وديما محمرين وجه الراس الكبير اللي ما عمرهم شافوه. دخل امين تبعاتو نعمه وجلسوا في الطبلة ديالهم. لمياء مشات توصي على الغدا ديالهم، طاجين المعزي بالبصل والزبيب كلشي. جلسوا وضحكوا وهضروا. نعمه بركة على الضحك وتقسم مع امين ولمياء، ما رضاتش البال المنعم اللي كان معروض مع الناس د الخدمة. سمع الضحكة ديالها ودار شافها، اما هي كاع ما كايناش عايشه في العالم ديال السنافر مع الفريق ديالها. كملوا الغدا وخلصوا وخرجوا ورجعوا. ومنعم بقى كيسول في راسو شنو كديروا، شكون هذاك اللي معاه، وعلاش لابسه دوك الحوايج د الخدمة. اوف وانا مالي، حنا غير friends، حياتها هذيك دير لي عجبه. واخا هكاك مهنا راسو، دوز داك الاجتماع غير بزز، باغي يرجع للدار ويسولها فين كانت ومع من وعلاش كيفاش. الحاصل التحقيق كيتسنى نعمه وصافي. ملي ترجع تعطل بزاف ما عرفت مالو، هذا اول مرة يديرها. نعيط ليه نعمه الو منعم فينك واش ما جايش؟ منعم لا ما جايش وما تسناينيش. نعمه بلاش كاع لا تجي. وقبل ما تقطع سمعت واحد الضحكة في الشكل. نعمه ياك السي منعم انا جالسة كنتسنى، كنت نقصر مع ديك خيتي. واخا سير انا اللي مشطونه عليك. نعسات واخا قلبها وخلاها، بقات كتسنى فيه حتى 12 ونعسات مع العياد الخدمة. ملي حلات عينيها لقات راسها في بيتها مغطيه وكاس د لويزه حدا راسها. منعم صباح الخير. نعمه هي مشعكه في المنطقة صباح الخير. منعم ما تخافيش ما دير لك والو، اصلا ما كيعجبونيش البنات بحالك والشعر الطويل ما كيترش فيا. جيت نسولك فين كنتي البارح. نعمه في خطره كاع لا نعجبك بارا. بارك عليا ديك المنتوفة ديالك، لايقين لبعضياتكم. فين كنتي البارح؟ لا كنت خارجة. منعم فين؟ نعمة ياك قلتي كل واحد يعيش حياته وكيدخل في الاخر، انا كنعيش حياتي وماشي مضطرة نقول لك شنو كندير وفين كنت. منعم اوكي لا لا انت تحليك اللسان. خرج وضرب الباب. اما لاله نعمه بقات غير كضحك حيت عرفاتو كيموت ويعرف فين كنت، يعني كيهتم بها ويقدر كاع يكون كيبغيها، علاش لا. ناضت من بلاصتها توضات وصلات وجمعات الدار وجلست توجد الغدا حيت السبت والحد repos. اما منعم مشى الخدمة ديالو وما رجعش حتى لوقت العشاء، لقاها في الكوزينة وعطيها بالدار ولابسه بيجامه قصيرة وطلقه الشعر اللي مغطي ظهرها كامل. بقى حال عينيه وكيشوف واش نيت نعمه اللي قدامه ولا بدلوها ليه. كانت فنيونه وكل حاجة فيها مغرية، عينيها وحنيكاتها وشعرها وعنقها كلشي فيها كحمقو، خاصة داك مولاي الشعر. بقى كيشوف فيها وكيتخايلها، وتا هي كانت حاسه بيه واش كاين ودات راسها ما حاسه بوالو. نعمه ياك قلتي بنات بحالي ما كيعجبوك، ايوا جمع عينيك راك كليتيني. منعم non non لا دابا غير هو انا، حطي العشا خلاص راه ميت بالجوع. ومشى هرب للصالون وخلاها ميته بالضحك عليه. اليوم لحد ما كان حد نشبع النعاس مع راسي. بقيت في بلاصتي كنتكسل وكنضحك ملي تفكرت البارح. مسكين حشم ما قدر حتى هز عيني فيا ملي حصلاتو البارح كيتامل فيا. واعرة الواعره تعشي. ومشى غسل يديه بالتلفه دخل لبيتو. واه كاع زعما درت فيه هادشي وانا لابسه بيجامه ديال البنات الصغار وطلقت شعري ما شفتي والو السي منعم. اما منعم كمش حامل راسو، ما كانش حامل راسو بزاف، وملي تلف ودخل لبيتها دابا غتقول مع راسها انا غير مزعوط فيها، انا نبغي هذيك البروشه، non non مستحيل اصلا باقا صغيرة، انا كنبغي الهام. الهام فين هي الهام؟ من نهار ما بقيت كنصيفط ليها الفلوس تقلبات عليا. وافق السي منعم، الهام كتبغيني كتخلاش عليا. ملي قلت ليها الخدمة مشات وبقات لا دار لا طوموبيل، كانوا هامين الفلوس. الحمد لله بانت على حقيقتها. منعم كان كيدوي ويجيب في الهضرة مع راسو، واخا الهام درت ليه هكذاك ما تصدمش وما حس بوالو، كان متوقعها ملي تزوج ولا همها الفلوس تاخذ منه علاش ما قدات وتلوحو، ولكن هو فطر وتغدى بها قبل ما تعشى بيه. داك الشهر كانت الخدمة في الشركة عند نعمه مزيره، الراس الكبير جاي، وملي هما في العلاقات العامة نعمه والفريق ديالها كانوا خدامين وما عندهم وقت. ال boss جاي وجايب معاه صفقة كبيرة للشركة وباغي يكون اللي يحمر وجهه قدام الناس اللي جايب. دازت السيمانة ونعمه بقات كتجلس مع ال friend ديالها، واغلب الاوقات خارجه بسبب الضغط اللي عندهم في الخدمة. النهار الكبير وصل ال boss، دخل الشركة ديالو لمدة ما جا ليها. الفريق السنافري كان يحسب ليه الراس الكبير راجل شارف هارف، ساعة تصدموا ملي لقاوه باقي صغير، الزين والطولة والعضلات وداكشي بقاو حالين فمهم. لمياء نعمه ونعمه شفتي الراس الكبير اللي يامنا عايرنا فيه شحال زوين. نعمه شفتو غزال تبارك الله. لمياء كون ما كنت مخطوبه كان خطفتو. نعمه non non ماشي كاع لهاد الدرجة، هو زين mais ماشي لدرجة تخطفيه. وعلى حمارك لمياء سكتي سكتي، ها هو جاي الراس الكبير والمهندس منصف مول الشي، شاب عقلو وذكي، قدروا في فترة قصيرة يحققوا كل طموحاته. وملي دخل الشركة ما حيدش عينيه من نعمه اللي كانت لابسه لباس محترم ودايره زيف وحشمانه. من نظرات منصف اللي خلاو حنيكاتها يوليو حمرين. منصف bonjour merci على المجهود الجبار اللي درتو هاد الايام فاتو، vraiment بلا بكم ما كناش نوصلوا لشي حاجة. ما تحكروش راسكم على العلاقات العامة، على حامل كبير في نجاح او فشل اي شركة. لمياء وامين بارك الله فيك السي منصف. نعمه بصوت رقيق محال واش يسمعوا حتى هي شكرا ربي يخليك. منصف لا شكرا على واجب، لا ما كاين لا تشكريني. من بعد دوز عند البيرو بثلاثة اوكي. لمياء امين اوكي. اما نعمه مقدرش تخرج حتى كلمة، تلفات مسكينه. لمياء شفتي كيف كان كيشوف فيك نعمه، عندك الزر كان بغي خطيبي اما طير بيه. نعمه مالو كان كيشوف عادي، غير انتي عندك الجلال على عينك. لمياء عندك الزهر مسخوطه من النهار الاول طيحتي الراس الكبير. نعمه الا ما كنتش حامله تهضري في داكشي، حيت كان حاسه بنظرات منصف ليها ماشي عاديين وخايفة ينوض صداع، وخاصة انها بصعوبة باش تهنات من دوك المعجبين، اما هادو محال تقدر عليه. مشاو البيرو عند ال boss اللي عطاهم خدمة جديدة على ود الشركة اللي غينسى. اللي غيسني معاها اتفاقية بعد ما كانوا متنافسين معاهم، ومكافآت لهم على المجهودات ديالهم. نهار على نهار الخدمة غادي وكتزيان، والتفاهم بين فريق السنافر غادي وتيكبر، والاعجاب د منصف لنعمة تا هو كيتزاد. اما العلاقات بين منعم ونعمة مرة مزيانة مرة لا، مرة مفاهمين مرة مناقرين والو. الوقت اللي كدوز نعمة برا الدار بلا خبار منعم ولا شاغل بالو، وبزاف من اللي عارفة كتغيب النهار كامل. منعم هادشي بزاف، فين كتمشي النهار كامل وبلا ما تقوليها لي؟ الليل ما عليها حكام، ولكن انا اللي كنت ليها حنا friends وكل واحد يدير ما بغا. اوف تلفت، وهاد الرمانه خاصني اليوم نفرقعها. مازال منعم كيهضر مع راسو حتى دخلت نعمه مهلوكه وعيانه، خاصها غير تنعس. منعم فين كنتي؟ نعمه وانت مالك؟ شكون اصلا باش تسولني فين كنت؟ قبل ما تكمل كلامها كان منعم شادها من يدها وكيهز ويحط فيها. منعم فين كنتي ومع من؟ ما تعصبينيش يا نعمه، يلا قولي فين كنتي. نعمه اللي تفكرات النصيحة تاع عكوزتها النهار تعصب ما يعقل عليها حد، ديري اللي قال لك وسكتي. وجاوبتو وهي كتبكي، كنت خارجه قنطت بوحدي في الدار. ما بقى ما سمع والو حيت بدلات كتبكي بحال بنيته صغيرة، عنقها هو كيسكت فيها. منعم صافي سكتي، سمحي لي حبيب، ما قصدت، كنت خايف عليك بزاف. صافي بركة، هاد الدموع ما بغاوهمش ينزلوا. مازال كيحذر فيها، كتسمعها كتشخر وتسطرو. مسكينه نعسات من كثرة العيا والرعب اللي شافت ملي لقاتو معصب وعروقو خارجين وكيغوت. منعم كنبغيك البرهوشه ديالي، كنموت فيك، اخيرا قلتها الكلمة اللي عذبتني شحال قلتها، واخا انتي ما سمعتيهاش مني، المهم قلتها وغنقولها لك مازال حبيبه ديالي. منعم كان طاير بالفرحه، اما نعمه في سابع نومي وما حاسه بوالو. منعم كان طاير بالفرحه، اما نعمه ناعسه. داخله منعم البيت ديالها، نعسها وغطاها وبقى كيتامل فيها شحال حتى داها النعاس وهو حدا. الصباح وداك النهار كانت الخدمة كثيرة عند نعمه، كان خاصها تحضر بكري وتوجد شي دواسه، وعاد تحضر الاجتماع ديال الموظفين باش يشوفوا فين وصلوا تحضيرات النهار الكبير اللي كلشي كيتسناه. وهاد النهار هو اللي نعمه فاقت فيه معطلة ونسات بلي هي خدامه. نعمه الله على راحة، شبعت النعاس ونوض نوجد الفطور اليوم لحد وجو غزال ديال شي تبحيره، يا سلام. ما عرفتش شحال في الساعة، واليوم اثنين هادي 10 وك الحق اليوم يجرو عليها من الخدمة. انت شنو كدير هنايا؟ شكون سمح لك تدخل بيتي؟ المهم هادي داري وانتي مراتي، ماك مخلوعه وكتفتفي غير بوحدك. نعمه ما عندكش الحق تدخل لبيتي وحنا غير friends، ولا نسيتي؟ كانت كتهضر وكتخاصم وفي نفس الوقت كتحاول تغطي راسها من دوك النظرات ديالو. هو ميت بالضحك عليها. المهم ولا هبيله وراكي لابسه حوايجك، مالكي كتخباي مني؟ ما غناكلكش وانتي ما كتعجبينيش اصلا، انتي قيمرونه ما فيك ما يتعجب، زيدي تفطري زيدي. نعمه قيمرونه وعندي المعجبين، ماشي بحالك ابو راس، والفطور خليته لك ما فيهش الجوع. منعم عندك المعجبين قيمرونه مزيان، تلقاي شي كلب البحر كيعوم في الكشكوشه بحالك، زيدي تفطري، ما كتعاودش غير الصلاة على النبي. نعمه ما فيهش الجوع ودابا خرج من بيتي، بغيت نبدلو ونخرج للخدمة، بغيت نقول دايرة مع صحاباتي ندوز معاهم النهار كامل. المهم واخا لالا ها هو خارج. خرج وسد الباب، كان عايق باللي هي مخبيه شي حاجة، ودابا تاكد جوج مرات تلفات الهضرة وما كملاتش كلامها. كان مازال كيخمم ملي خرجات نعمه مبدله وغاديه خارجه بالزربه، كانت لابسه كسوه طويلة في يديها وصبيبيط وفولار في لون المكاصم، ودايره gloss خفيف والكحل. وخا كانت لابسه لبسه بسيطة ومبينه فيها والو، خلات منعم حال فمو فيها. منعم شنو هاد الحالة مادام راكي مرات الراجل زعما؟ نعمه اش من حاله لابسه مستورة الحمد لله، ياك لاباس؟ منعم داك الزواق اللي دايرة في كمارتك مسحيه، فطور ما بغيتوش هانيه الهلا يوكلوا لك، لكن تخرجي بهاد الحالة لا. نعمه ما فيا ما يهضر في هاد الهبال. من بعد OK راني تعطلت على البنت. منعم وهو حابسه ما تخرجيش، مسحي وخرجي، واش مسطيه تخرجي هكذا؟ ما عليك حكام ولا مزوجك حيط؟ نعمه اوف منعم عافاك بعد من طريقي راني تعطلت. بقات كطلبو وتزاوق، ملي عرفات راسو قاصح جدات كلينيكس ومسحات ال gloss. نعمه مزيان هكذا؟ منعم ما بكش حقي مرونا دابا تقدري تخرجي وما تعطليش. خرجات بالزربه قبل لا يرجع في كلامه، وقبل ما تسد الباب قالت نعمه مسلامه بو راسو ال gloss راني زيتو معايا. ما جا منعم فين يلحق عليها تلقاها طهرت وبقى كيضحك. اما نعمه وصلت مع 11 قل 4 وهي كتنهج، لقاتهم يلا غيبداو الاجتماع. دخلات جلسات بلاصتها وبدا الاجتماع مع الموظفين وكل فريق كيشرح فين وصل في الخدمه. وصلت النوبة لفريق السنافر، ومع نعمه كتولي سنطيحه في الخدمه، هي اللي خدات الكلمة وبقات تهضر وتشرح وكلشي عجباتو باسلوبها المبسط وطريقتها الذكية في الشرح، surtout منصف اللي ما هبطش عينو عليها. سالا الاجتماع وحددوا الوقت اللي غيجي فيها الوفد ديال شركة المنافسة باش يسنيو الاتفاقية، واللي غيكون فيه بعد اسبوع بالضبط. خرجوا الموظفين، يلا بغات تخرج نعمة مع امين ولمياء حتى كتسمع منصف كيعيط ليها. منصف: نعمة، ممكن 2 دقائق نهضروا؟ نعمة والخلعة شادة: اه ممكن السي منصف. منصف: بلا سي، غير منصف عافاك. المهم بغيت نقول لك شكرا على الخدمة ديالك، تبارك الله عليكم. اليوم انت راكي مرسمه معنا، وبهذه المناسبة كنتمنى تقبلي عراضتي العشاء. نعمه ولمياء: امين، حتى هما غادي يترسموا ياك؟ منصف: لا لا لا، حتى هما غيترسموا. ايوا شنو قلنا؟ نعمه: بارك الله فيك السي منصف. زعما منصف: وبالنسبة للعرضه ميرسي بزاف، ما نقدرش، عندي ارتباطات والخدمة كثيره، مرة اخرى ان شاء الله. منصف: واخا لالا، المهم راني نتسالك عراضه. نعمه: واخا ان شاء الله، بسلامه دابا. خرجت وخلات منصف كيفكر فيها وكيفاش رفضت الدعوة ديالو، هو البنات باشارة واحدة منه كيجيو حتى لعندو. منصف: هادي اللي بغيت. نعمه: من اليوم راكي ديالي. سالا النهار ورجعت للدار، ما لقات حد. دخلات توضات وصلت، دخلات الكوزينة وجدات العشاء، واخا كانت خدامه من ديما الدار متوليه مجموعة على حقها وطريقه، وهذا الشيء اللي يخلي منعم ديما مستغرب. المهم سيادنا السيمانة دازت كي البرد، وجا النهار اللي غيجي فيه الوفد. الشركة كانت مقلوبة والداخل اكثر من خارج، والراس الكبير والسي منصف مقابل الخدمه، باغي كلشي يكون مصاوب، خاصة ان شركة المنافسة كتكون حاضره فالشخص مديرها اللي ديما داخل في الصراع مع منصف ومنافس معاه في السوق. نعمه كانت مكلفة بالحفله اللي غتكون من بعد توقيع اتفاقية بين الشركتين. كانت مشغولة وهي وامين ولمياء بتنسيق من منظم الحفل و traiteur مع باقي الموظفين باش الخطة اللي كانوا دايرين تمشي مزيان. وصلت الوقت وجا الوفد اللي كان عبارة عن مجموعة رجال اعمال بالضائق، بالإضافة لرئيس الشركة المنافسة. منصف: مرحبا بكم، تفضلوا، أهلا وسهلا برجال الأعمال، فرصة سعيدة ليا والناس اللي معايا. رجال الأعمال: مرحبا بسي منصف، تبارك الله عليك، شهيتي الوالد، كيف كيقولوا داك الشبل من داك الأسد. منصف: الله يبارك فيكم، ولكن كيبان ليا ناقصكم شي واحد، ولا خاف يجي الشخص المجهول. ها جيت السي منصف، ماشي انا اللي خنخاف، وما تنساش باللي الاتفاقية انا مولاها. منصف: هو عندك الحق، تفضلوا دخلوا، مرحبا بكم وبمول الاتفاق. رجال الاعمال عجبهم التنظيم والديكور وحتى الموظفين الكفاءة ديالهم والروح باش كيخدموا. رجال الاعمال زائد الشخص المجهول: تبارك الله، هادشي غزال ومنظم، بلا شك شي منظم مؤتمرات هذا. منصف: لا، هذا فريق العلاقات العامه، هديه من السما، تبارك الله عليهم وخاصة المديرة ديالهم. من بعد توقيع الاتفاقية غنعرفكم بهم. منصف وضيفو داروا جولة في الشركة اللي خلاتهم منبهرين بالتنظيم والدقة والكفاءة اللي موجودة عند منصف والناس اللي معاه. وقعوا الاتفاقية وجا الوقت باش يتعرفوا على الموظفين، على الوفد ديال الرئيس ديالهم. رجال الأعمال بداو كيتعرفوا على الموظفين بحسب القطاع اللي هما فيه، واخيرا وصلوا للناس العلاقات العامة. منصف: هاني كما وعدتكم، ها هي لاله نعمة والفريق ديالها والمسؤولين على هذا التنظيم الرائع. رجال الأعمال: تبارك الله عليك أنسة نعمة، هادشي غزال، انتي والفريق ديالك حمرتوا الوجه، هكذا نقدروا نقولوا باللي اختيارنا كان موفق. الشخص المجهول: مدام نعمة، تبارك الله عليك. وتحنى لعندها وقال ليها من بين سناناتو: حتى للدار ونتفاهموا انسه نعمه. نعمه ما كانت كتسمع حتى كلمه، نظرات الشخص المجهول او منعم ليها خلاتها تجمد في بلاصتها، وبزاف ملي قالت حتى للدار ونتفاهموا. الحفلة دازت غزاله، واخا الصدمة جمدات نعمه في الاول، لكن قدرت تكمل خدمتها وكانت كتهضر مع الموظفين وتحرك هنا ولهي. منعم متبعها وحتى هو كان مصدوم، مراتو خدامه عند المنافسين ديالو. واخا لاله نعمه، الدار ونتفاهموا. منصف:. نعمه بركة عليك، ارتاحي شوية، الحفلة غادا مزيان وراكي حمرتي ليا الوجه. نعمه الحمد لله. سي منصف بغيت نقول لك. منصف هاني نجيب شي حاجة من البيرو ونرجع. منصف OK لاله نعمه وما تعطلش عليا. منعم كان كيشوف فيها وكتهضر كتضحك مع المنافس ديالو، كان باغي يمشي ويضربو ويبعدو على الحبيبة ديالو، ما بغاهاش تضحك تهضر مع حتى شي راجل من غيره، هي ديالو بوحدو. غير بانت ليه نعمه خارجه ومشات تبعها، دخلت للبيرو دخل ديالها ودخل موراها وسد الباب وعينيه عامرين. غير شافتو دخل وسد الباب وهي تعطيها البكا والطلب والرغيب. نعمه وحق الله الا كنت ناوية نقول لك راني خدامه، والله ما كنت ناوية نخبي عليك، غير نسيت. انت عمرك سولتيني، كاع داك الغضب اللي كان فيك مشى ملي شاف دموعها ما بغاش تبكي، ما حملش راسو ملي شاف الخوف منه في عينيها، قرب ليها وهي كتبعدو، كتبعد منه حتى لصقها مع الحيط. بقات كتقرا الادعية وكتوجد عظيماتها لشي سلخه مع عقلات حتى لقاتو معنقه. منعم صافي يا الهبيله راني ما نضربكش، ولكن ملي نكونوا في الدار نتفاهموا، بركة من البكا، ما بغيتش نشوف دموعك مازال، مسحي كمارتك وشوفي كي مسحي كمارتك. نعمه خلعتيني ملي كتشوف فيا دوك الشوفات، يسحب لي غتسلخني وسط الناس. منعم non non اقمرونا حتى للدار ونشبعك عصا. نعمه وباش من حقك اسي منعم، ياك حنا اصدقاء وكل واحد يعيش كيف بغا، ماشي من حقي ندخل في حياتي وتحط يدك عليا، سمعتي؟ كانت كتهضر منعم مبرد وكيتصنت ليها، خلاها حتى كملات وفشات قلبها. منعم كملتي وسمعيني، انتي مراتي ومن اليوم غنعيشو على هاد الاساس، صبرت وتسنيتك تفهمي ولكن انتي مكلخه وعميه، كملي دابا هاد الزفت، عندك ساعة نلقاك في الدار، وإلا ما جيتيش ما تلومي راسك. خرج وخلاها كتخمم، عارفه بوراس اللي في راسو يديرها وتحمد الله ما دار ليها شي فضيحة في الشركة. رجعت للحفله كتقلب عليه بعينيها ما لقاتوش، بقات تفكر تمشي ولا ما تمشيش، الا مشيت غيقول كنخاف منه، ولا بقيت غيدير لي فضيحة، نمشي وامري الله. ساعة نيشان لقاتها قدام الدار ولكن ما دخلاتش حتى دازت 10 دقائق باش تسمى جات موراه. ساعة ب10 دقائق لعناد وما يدير. منعم جيتي وعلى سلامه. سمع لالا انا ما عندي عيالات اللي يخدموا، ومن النهار الاول قلت لك ما يخصك خير معايا، ديك الخدمة من غدا خرجي منها وتجلسي في دارك. سمعتي نعمه؟ سمعت، ولكن خدمتي ما خرجتش منها، بغيتي ولا كرهتي ولا ما عجبك حال راه الحيط قدامك، من نهار تزوجنا وانت اللي كتخطط، دير لي هادي وما ديري هادي، نكونوا اصدقاء لا ما نكونوش اصدقاء، حنا مزوجين، عييت من هاد الشيء، ودابا باغيين نخرج ونجلس في الدار نقابل لك انت والهام ديالك هي اللي تكون. منعم ديك الخدمة ما تحلميش بها مازال، والدار فيها فاش غتجلسي، والخروج والدخول ما يكونش الا بعلمي، سمعتي؟ نعمه اعطيني ابتسامة، بعد مني حياتي وانا حره فيها، وخدمتي ما نخليهاش، دير لي في جهدك. منصف ما يخلينيش نخرج من الخدمة، على الاقل هو كيحترمني وكيفهمني، ماشي بحال كي المعقد. منعم ما قدرش يتحكم في اعصابه وصرفقها، قدر يتحمل كلشي الا مرته والحبيبه ديالو كتهضر على راجل اخر قدامه. نعمه طلقني، ما بقيتش باغا نعيش معاك، ما بغيتش نكون مراتك، طلقني. قلت ليه هاد الكلمة وخلاتو مصدوم من راسو كيفاش صرفقها، واخا الوعد ديالو ليها اطلاق، لا مستحيل نطلقك ونخليك ليه، نخليك ليه اللي هي اللي ما تكونش. خرج وضرب الباب والليل كامل وهو كيدور حتى قرب الفجر، مشى دخل للجامع توضى وصلى ودعا الله يريحو بالو ويرزقو بحب مراته. رجع للدار ودخل لبيتها، لقاها متكمشه وكتشهق، واخا ناعسه ولكن باينة فيها البكيه. باسها في بلاصة الضربة وعنقها ونعس. اليوم ما قدرش نمشي للخدمة، عيطت لمياء وقلت لها انا عيانه ما قاداش نجي، كنحس براسي ثقيلة. هاويلي من غير تفكرت التفريقه وبديت كنبكي. ديما كيدو سابقين ومكلخه ومعقد بو البنات، ولكن انا اللي مكلخه، انا اللي كنبغي واحد بحالو. فين ندور تلقيت بوراس راجلي كيشوف ويضحك. منعم كون عرفت غتقولي كتبغيني كون صرفقتك من النهار الاول. نعمه شكون اللي كيبغيك؟ انا ما قلت والو، ودني تقالو عليك مع الشرف اللي فيك. اجي انت راه هضرنا البارح، بغيت تطلقوا اليوم غنمشي لدارنا. منعم طلق ما تحلميش بيه، البارح ما شعرت وضربتك، ولكن حتى انتي زدتي فيه، طلق حيدي من بالك، انتي ما تقدريش تعيشي بلا بيا، عارفك كتموتي فيا ولا باس عليك اللي قابل عليك اقمرونا. نعمه. كتهضر بصح؟ بغات الطلاق؟ انا ما كنبغيكش، طلقني دابا، واش كتفهم؟ منعم نوض وجدي الفطور راجلك، راني ميت بالجوع. ما كنتش عارف واش اللي الا اعترف لك شي واحد بلي كيبغيك كيجيك الجوع. حتى اليوم بقاي ديما تقولي كتبغيني باش ناكل الشهوات اللي كتوجدي ليا. خرج وخلاها كتغدد بوحدها. البارح خرجت من الحفلة بلا ما تقولها، واليوم قال لي كنخرج من الخدمة هي اللي ما تكون. مشات توضات وصلات وبدلت حوايجها بالخف وخرجت كتجري للشركة. اما السيد منعم على ما على بالو مرتو كتوجد ليه الفطور. ملي خرج من الدوش ارتاح ولبس حوايجو وخرج للكوزينه ما لقاهاش. دخل لبيتها ما لقاهاش، قلب عليها الدار كاملة. كان معصب بزاف حيت دارتها بيه وخرجت. منعم واخا لاله نعمه راسك قاصح، دابا نشوفو شكون راسو اللي قاصح من الاخر. في هاد الوقيته نعمه وصلت للشركة، يلا وصلت للبيرو ديالها كتلقى منصف جالس فيه وباين فيه معصب وكيتسناها. نعمه السلام عليكم. منصف وعليكم، فين كنتي البارح؟ علاش خرجتي وخليتي الحفلة وخليتيني؟ فين كنتي البارح؟ كان كيهضروا معصب وكيحاول ما امكن ما يديرش شي حاجة اللي يندم عليها من بعد. نعمه سمح لي والله ما قصدت، كان ضروري خاصني نمشي، امن ولا ما يقدروا الواجب، الا ما كنتش انا هما يديروا اللازم. منصف ماشي بالنسبة لي انتي اهم من، وانتي اللي خاصك تبقاي. كنت ناوي نقول لك بزاف د الحاجات وحتى لدابا مازال ما فات الفوت. نعمه شنو كتقصد؟ ما فهمتكش، واش درت شي حاجة غلط؟ منصف من نهار دخلتي الشركة قلبتي لي ما بقيتش انا، وليت في الشكل كتسولي واش درتي شي غلط. درتي غلط، خليتيني نبغيك ونغير عليك حتى من راسي. هضري مع داركم، انا السيمانة الماجيه نجي والديا نخطبك. بطبيعة الحال كلكم كتخيلوا منظر نعمه اللي كانت مصدومة منطقة حتى حرف. منصف نعمه حبيبه ديالي ومراتي مستقبلا، كولي شي حاجة غتكوني مراتي ان شاء الله. قبط ليها في يديها في اللحظة اللي دخل فيها منعم البيرو ديالها. منعم حيد يدك من مراتي. منصف مراتك كتحلم واقيلا. نعمه حبيبه ديالي كتبغينو وكنبغيها وانت مالك؟ وباش زاد كملها باس يديها وغمز لمنعم اللي ولا تور هايج وبدا كيضرب في منصف وما خلى فيه عظم. منعم نعمه مراتي وحنا مزوجين، واللي ما قلتهاش ليك انا دابا كنقولها لك، بعد من مراتي ولا المرة الجاية غنقراو عليك الفاتحة الشماته. زيدي انت قدامي. وجر نعمه من يديها اللي يلا فاقت من صدمة. منعم ونزيدك مراتي والحبيبه ديالي نعمه حامله وجات اليوم باش تقول لي باللي ما تبقاش خدامه. خرجوا بجوج ركبوا في الطوموبيل ومشاو لدارهم بلا حتى واحد فيهم ما يهضر مع الاخر. وصلوا للدار كل واحد دخل بيتو سد عليه حتى من العشاء اللي كانوا كيتجمعوا عليه. ما بقاش داز 3 ايام وجو كئيب في الدار. نعمه حدها بيتها، اما منعم كيمشي الخدمة بالو مع نعمه. النهار الرابع كان منعم ناوي يفتح صفحة جديدة معاها، كانت متاكد واش كتبغي، لكن عصبيته كتخليه يتنكر ما تقول والو. داك النهار منعم خدا congé وخلى النائب ديالو يتكلف بكل شيء في غيابه اللي غيطول على غير العادة. رجع للدار فرحان، دق الباب وعيط ليها تخرج لعندو. منعم وجدي راسك غنمشيو ندوزو السيمانة في الدار الوالد والسيمانه في داركم، نبدلو الجو شوية، غدا نشدو الطريق مع الفجر. نعمه ما بغيت، ما فياش لي سافر، بغيت نبقى هنا حتى نموت ونتهنى من. منعم OK خاطرك، المهم خودي حوايج كتار نقدروا نتعطلوا، وملي تسالي جمعي ليا حوايجي حتى انا. نعمه وبنادم واش ما كتحس ما كتفهمش، انا ما بغيتش نسافر، فهمتي ولا نشرح مازال؟ منعم كان برد، عارفه مقلقة منه ملي جلسها في الدار، ولكن هذا طبعه كيغير عليها. وملي سمع اعتراف منصف بلي كيبغيها حلف لعمرو خلاها تخدم والطير معزة. منعم انت واقيلا نسيتي شنو درتي، مخليه الراجل غريب يشد لك في يديك ويتغسل فيك وانت مرات الراجل. الا نسيتي انا ما نسيش، سمعتي يا مراتي العزيزة ومازال تخلصي. نعمه ما مسافراش، هي ما مسافراش والمخيره في حميرك ركبوا. منعم خلاها تهضر، خدا ال portable وعيط لنسيبو وعرف واش نقطة ضعف النعمة. بابا هو في حرب وفي الحرب كلشي مبح، والحرب اللي داخل ليها مع مراته ماشي اي حرب، خاصو يربح ويقدر يخلي مراته تبغيه اكثر واكثر. منعم الو الحاج كي داير نسيبي العزيز؟ لاباس الحمد لله، انا بخير وحتى نعمه. الحاج غندوزو عندكم نتوما الاولين. ايوا شنو ندير؟ حبيبه ديالي بغات تشوف والديها، كانت سيدي توحشاتكم. ها هي حدايا، هاكي هضري. نعمه الو بابا كي داير لاباس عليك؟ انا بخير ان شاء الله كما قال منعم، غدا نكونوا عندكم بسلامه، تهلا في راسك. منعم كان ميت بالضحك، اما نعمه. اللي عيات خنزر في الاخر ضحكات. نعمه واخا بوراس والله ما تبقى فيك، عارفني ما نقدر نقول لبابا واخا ديرها فين تجيك. منعم شنو درت؟ بغيت نسافر مع قمرونتي، فيها شي حاجة هادي؟ نعمه جمعات الضحكة ودخلت تجمع الحوايج، ديما كدير لي فراسها وجا هاد بوراس ولا يتحكم فيها كيف ما بغى، ولكن واخا هكداك زوين يتحم فيك شي واحد مرة مرة، وبزاف الا كان بحال منعم، الزين والطولة والتبوكيصه والعقل والتباته. اويلي نعمه اشنو هادشي الرجوع؟ لا. سالات جمعت الحوايج ومشات توجد العشاء. اما منعم دخل لبيته وزاد شي لعيبات مع حوايج نعمه، عارفه ما غاتديش داكشي اللي بغى. حيد لها البيجامات وحط بلاصتهم les chemises de nuit على الاشكال وغطاهم بالحوايج الاخرين الخروج والشالات ديالها، وخرج من بيته بحال ما دار والو. ودنا الفجر فاقو توضاو وصلاو وفطروا شدو طريق. نعمه في بلاصتها نعسات، اما منعم بقى غير كيضحك. وقف في la station دار المازوط وخدا فطور وجد كامل وكمل الطريق، والنعمة مازال ناعسه. الجو كان غزال، منعم محيلته من المناظر الطبيعية بحالته الحبيبة اللي ديالو اللي قريبه ليه، ما كره يوقف ويبقى يشوف فيها وهي ناعسه بحال بنوته صغيرة. وصلوا مع 3 د العشية. دار نعمه كانت في مدينة اخرى ما بعيداش بزاف على دار منعم. الحاج والحاجة نساب منعم تلاقاو لهم في الباب. كانت اول مرة نعمه تزور دار والديها مورا زواجها، حيت هما اللي كيجيو عندها. مرحبا والف مرحبا، نهار كبير هذا اللي جيتو عندنا. منعم بارك الله فيك والهلا يخطيكم عليا. نعمه توحشتكم بزاف، علاش ما جيتوش عندي؟ توحشتكم وتوحشت دارنا. الحاج هذه دارك ودار راجلك حتى هي دارك، دخلوا مرحبا بكم بولدي وبنتي، راك في دارك وولدي. منعم عارف اللي كاين الحاج وراكم حتى نتوما في مقام والديا. نعمه بقات ساكته، كانت فرحانة بالعلاقة ديال منعم مع باباها، هكذاك بغات من نهار تزوجات واليوم تحقق الحلم، واخا ماشي كامل المهم جزء منه. منعم دارهم ولات العلاقة بينهم مزيانه. دخلت نعمه وتعاون مع الوالدة ديالها توجد العشاء، ومنعم والحاج دخلوا للصالون يهضروا على الخدمة والبيع والشراء وداكشي. المهم سيادنا حطوا العشاء، تعشاو وضحكوا فوجو على قلبهم. ودابا وصلت اللحظة الحاسمة اللي كيتسنى فيهم منعم ملي شدوا الطريق. الحاج تصبحوا على خير وليداتي، انا عيان شوية خليت لكم الراحة. الحاجة سيري بنتي لبيتك انت وراجلك، راني وجدت ليك فراش، تصبحوا على خير. مشات الحاجة والحاج وخلاو نعمه ما فاهمه والو. دارت لجهة منعم لقاتو مكرشخ بالضحك. نعمه داكشي علاش كنتي كضحك، كنتي عارف ياك، وهادشي علاش بغيتينا نسافروا. منعم كنت عارف، مكرشخ بالضحك، عارف وباغيها هكذا، انتي مراتي وكتبغيني وهادشي خاصو يكون من ديما. نعمه وانت؟ منعم انا مالي بخير وعلى خير، مالي شنو خاصني؟ نعمه والو ما قلت والو. مشات دخلت لبيتها معصبة، هو تابعه وكيقول مع راسو حتى انا كنبغيك غير انتي عمية ما كتشوفيش. منعم بيتك زوين، انا غنعس فوق الناموسيه وانتي في الارض. نعمه مسكين منيتك انت، انا بنت اذا انا نعس في الناموسيه، انت راجل تقدر تصبر البرد، انا لا. منعم نونو قمرون، انا نعس في الناموسيه وانتي في الارض، ولا نعسو فيها بجوج. نعمه شنو هو؟ هي اللي ما تكون عارفتي شنو ندير، ورق الحجر مقص اللي غلب ينعس في الناموسيه. اش قلت ابو راس؟ منعم واش مزوج بمرا بعقلها ولا برهوشه بدا المدرسة؟ واخا نديرو هاد الحجر مقص تاعك ونشوفو شكون غيغلب. ورق حجر مقص، انا ربحتك، يلا فرش في الارض وناس السي منعم. منعم بصحتك قمرونه. نعمه فرحانة غتنعس في ناموسيتها وداك بوراس كيتبرد في الدص. مشات نعمه الحوايج تقلب على اطول بيجامه جابتها باش تلبسها، ومنعم غير حاضيه حلات الصاك وبدات كتجبد شي حجاب ما عرفتو منين جا لصاكا. نعمه اويلي مهمتي هذا les chemises de nuit منين جاوني وانا مخبياهم، وناري مهمتي ما عندي ما نلبس. وفي خاطرها كتقول انا متاكدة ما جبتش هادشي ومعايا شكون دار لي هادشي هنايا، وبغوته وحده. منعم فاق، منعم مالك ياك لاباس، واش ما نعستي؟ ما تخلي لي نعس. نعمه فين درتي لي بيجاماتي هذاك بوراس؟ دابا تقول فين درتيهم، واش نعس بحوايج السفر ولا شنو؟ وهاد العجب راه ما لابساش غير لا طلع ليا بيجاماتي. منعم بيجامتك لا بقاو في الدار، لبسي داك الاحمر غيجي غزال، انا كنموت على الاحمر. نعمه ما قدرت تزيد هضره، مازال تزنقات حشمات وطفات الضو وتغطات بالجمانطات، واخا كانت الصاد تحسب. تحسب لشي هجوم. الغد ليه فاقو، نعمة ما قدراش تشوف فيه، حشمات منه ومن الهضرة اللي كان قال ليها وبزاف. ملي شافت دوك les chemises de nuit كلهم معيقين وحتى واحد فيهم ما مستور، ما قدرت حتى تخيل راسها لابساهم. خلي تلبسهم قدام منعم، مستحيل. كانت مازال شاده في داك الشوميز اللي دخل منعم لقاها ساهيه. منعم: قلت لك الاحمر يجيك غزال وبزاف معاك، كنتي لبسيه اليوم باش نقول رايي النهائي، وما تنساش تلقي شعرك وكا حبيبه. كامل الالوان الطيف دازو في وجهها نعمة، تبقات اللون الاحمر في حنيكاتها، ما قدرت تهضر. خرجت بالزربه قبل لا يقول ليها شي كلمة اخرى وتسخاف ليه تما. مسكينه القلب عندها هشيش. ديك السيمانة دازت دغيا في دار نعمه، ولات كتحس بمنعم طرف منها، كتضحك واللي ضحك وتغوبش الا غوبش. ولات كتحس بشي حاجة في حياتها، واكثر حاجة ما كتحملهاش ملي كيكونوا خارجين ويبداو البنات يشوفوا فيه. كانت لا شعوريا كتشد ليه في دراعو وتحاول تخليه يهضر وينسى كلشي، وهو كان عايق بها وفرحان ملي كتغير عليه وكتقبط ليه في دارو في دراعو بحال الا كتقول ليه انت ديالي بوحدي. النهار الاخير في دار نعمه، جلسوا مجموعين، دارو كاسكروط وتوادعوا مع الحاج والحاجه. الحاج: بسلامه ولدي، تهلاو في بعضياتكم وردوا ليها البال، راه هي اميناتي. منعم: كون هانيه الحاجه، راه مراتي الحبيبة ديالي. نعمه مورا كلمة الحبيبة مشات كتجري ركبات في الطوموبيل، اما الحاج والحاجة منعم بقاو كيضحكوا عليها. منعم: بسلامه وكما اتفقنا الحاج، في امان الله. الحاج والحاجه: كون هنا ولدي، كما اتفقنا، وسلم على الوالد والوالده، الله يوصلكم على خير. شدوا الطريق هاد المرة لدار منعم، تماك غيبقاو سيمانه اخرى مع عائلة منعم وخوتو. نعمه: شنو قلتي لبابا؟ علاش اتفقتي معاه؟ منعم: وانتي مالك؟ سوقك؟ هذاك سوق الرجال والعيالات ما عندهم ما يديروا بيه. نعمه: سوقي وبغيت نعرف، يلا طلقنا خلاص قول. منعم: انا سايق دابا، سكتي تنوصلو. نعمه: لا دابا تقول، دابا بغيت نعرف. قبل ما تكلم كلامها منعم وقف الطوموبيل ودار لعندها. منعم: اخر مرة تغوتي عليا وانا سايق، واللي بيني وبين الوالد ديالك ماشي سوقك، دابا جلسي وسكتينا تنوصلو. ما بقات زادت هضره، الطريق كلها وهو ساكت وهي ما كتشوفش فيه، مدورة وجهها ليه. كانت عارفه راسها غلطت، ولكن العناد ديالها وديالو ديما كيرجعوا من اللور. منعم ونعمه في نفس الوقت: سمح لي، سمح لي، انا الاول، سمح لي اللي ما قصدتش نغوت عليك، وحتى انا سمح لي ما قصدت نقلقك اقمرونتي. انا ماشي قمرونه، انا نعمه بوراس. لا، انتي قمرونه اللي غتلبس الاحمر قريبا، يلا دابا سكتي. وصلوا معطلين، نعمه كانت ناعسه. دخل الدار هزها بين يديه، حطها في بيتو ورجع يجيب الحوايج. دخل لقاها مكمشه كي ديما، غطاها وخرج لعند والدي اللي بقاو يتسناو فيهم واخا وصلوا معطلين. هضروا شوية وجمعوا ودخل لبيتو، غطاه ونعس فوق ناموسيه، هاد المرة بلا ورق حجر ومقاس. صباح الصباح نعمه فاقت كتكسل بشوية وكدير دوك الاصوات بحال شي مشيشه. منعم: تصيدت فيك، قالوا لي بنت صوتها حنين وغزال وفنيون، ولكن لقيت راسي مزوج بمشة. نعمه: شنو؟ كيفاش؟ شنو كدير هنا؟ نوض من حدايا. منعم: واخا مشيشتي، انا مشيت، نوضي والوالد كيتسناك، ولا ما ناويش تسلمي على عجوزتك؟ خلاها وخرج. نعمه دغيا ناضت وتوضات وصلات وبدات حوايجها وخرجت، وما كانتش مغطيه شعرها، مخليها مطلوق ويحسب لها كاين عائلة منعم صافي. خرجات من بيتها ومشات للصالون، فيه كاينين عائلة منصف مع ولاد عمو اللي جاو كيباركوا له حيت ما جاوش في العرس. دخلت حاضره راسها كتسمح متى كتصلي على النبي، غزاله بالقفيطين اللي لابسه والشعر مطلوق والكحل. ما جات فين تهز راسها حتى لقات منعم كيخنزر فيها بالتلفه. تسلمات مع حماتها جوج مرات وزقلات عجوزها. منعم كان معصب حيت ما مغطيش شعرها، واخا هادوك ولاد عمو ولكن الاصول اصول. فطروا وخرجوا الرجال بقاو، وبقات نعمه مع خواتات منعم وامو عاطينا الجمعة والضحك حتى دخل عليهم منعم. منعم: نعمه اجي بغيت نهضر معاك. مشى لبيتو ولحقات عليه وهي كترعد، عارفه راسها مقفرة معاه. منعم: واش انت ما كتفهميش؟ دخل عند الرجال بلا حشمه بلا حيا وشعرك معري، تسطيتي وباغي تسطيني ولا شنو؟ نعمه: non non، ما عرفتش كاينين، والله ما عرفت واش ما قصدت ندخل بلا ما نغطي شعري عندكم. منعم: قصدي وما تقصدي، ديما فولارك فوق راسك، انا بوحدي اللي نشوف شعرك ونشوف دايرة ميك اب، انا اللي عندي الحق فيك، واخا هما ولاد عمي ولكن تا راجل ما غير ما يشوفك، انتي ديالي بوحدي. نعمه والهام نسيت ونسيتي كلامك ليا، وديما كتقولي ما عمرك تبغيني والبنات بحالي ما كيعجبوك، ما كتناقض راسك؟ ما بقيت فاهمه والو. منعم بصح انت ما كتعجبينيش، انت كتحمقيني، كتخليني نغير عليك ونتعصب في لحظة، تضحكيني، كل حاجة فيك كتخليني بلا عقل. مازال منعم كيهضر كتسمع اختو كتعيط ليه. منعم من بعد ما ونكملو، وغطي شعرك ونقصي ميكاب، تهضري مع شي وياك تهضري مع شي راجل واخا يكون خويا، فهمتي ولا نفهمك بطريقتي؟ نعيمة اوف فهمت والله تنغطي شعري ما هضر مع حد تكون هاني. خرج وخلاها. اول مرة ما كتقلق ما كتعصب من كلامه، بالعكس فرحانة دابا عرفات باللي كيبغيها كما كتبغيه ويمكن اكثر. خاصو دابا شكون اللي يعترف فيهم الاول. صوبات الفولار وما خلات شعرها تيبان، مسحات الميكاب كامل وخرجت هي فرحانة كضحك. داز داك النهار غزال، العائلة د منعم كانت ناشطة، كلشي كيضحك وفرحان، وحتى من نعمه كتهضر وتعبر، واخا كانت خايفة في الاول من منعم ليقول شي حاجة، ولكن نسات كلشي ملي حماتها بدات كتعاود على الطفولة ديال منعم اللي هو البكر ديالها. تعشاو مجموعين، ولاد عم منعم باركوا لنعمه وعطاوهم ال cadeau د العرس ومشاو، كلشي دخل لبيتو. بقات نعمه ومنعم في الجردة كيهضروا. منعم يا قلت لك ما تهضري مع حتى واحد. قالت له ما قلتاش. نعمه وهي ميته بالضحك قلت يا ولكن ما قدرت نبقى ساكته وكلشي كيهضر ونيت بغا هادشي في شكل نبقى ساكته، ولاد عمك غيقولوا منعم تزوج معقدة، وانتي مالك مع ولاد عمي؟ يقولوا اللي بغاو، انا مزوج معقدة وعاجبني الحال، وهما مالهم؟ واش قلت لكم ما تهضري مع حتى راجل واخا يكون خويا؟ نعمه اوف من المهم هادشي بزاف على الغيرة، راه عائلتك هادي هي دابا، ولاد عمامي ما هضرش معاهم ولا شنو؟ c'est vrai هادشي والله. منعم ولاد عمك مراتي الغالية كانوا قبل ما تكوني مراتي، ودابا انت مسؤولية مني، الهضرة مع غير خوتي لا، ممنوعة منعا بتاتا. ملي نرجعوا للدار فكري نعطيك liste ديال شنو اللي نبغي ديري، شنو اللي ما كنبغيش ديري، OK؟ مشيشة ويلاه نعسو. نعيمه كتحلم وقيله راس راك السي منعم مزوج بحرا ماشي بوحده شريتيها بفلوسك، واللي غندير شي غنديرها ماشي حيت قلتيها ليا انت، والنعاس سير تنعس انت، انا ما فياش النعاس. منعم ما بغاتش تزيدي قدامي، ضروري ندير شرع يدي عاد تقدي ياك؟ واخا لالا. ما جات نعمه فين تستوعب كلمة شرع يديا الا قالت حتى هزها ودخل الدار كيجري بها وهي كتغوت كي الهبيله. مشى لبيتو قبل ما يفيق غواتها الناس اللي ناعسه، دخل البيت حطها فوق ناموسيه وسد البيت بالساروت وكيضحك. اما هي ميته بالخلعه، تخلطوا لها المشاعر في ديك اللحظة. اول مرة تشوفو كيضحك، كان غزال واخا كاع تعوق فاش ضحك ولكن عجبها. مشى جهة البلاكار جبد منه شي حاجة ودارها جهتها، ومع شي مع هي فضوليه بقات كتشوف شنو مخبي في يديه. منعم اليوم تلبسي الاحمر اليوم. نعمه كتحس براسها في الشكل، نعمه ديال البارح ماشي نعمه اليوم، احساس زوين ما تقدرش توصفه. كانت فرحانة لدرجة حتى الماريو ولا كيبان ليها فرحان بحالها. منعم كان فاق بكري باش تاخذ راحتها ما تحس بالحرج، وفي نفس الوقت خاف من ردة الفعل ديالها، واخا هي مراته وحلاله لكن خافت تطلب الطلاق. ناضت من بلاصتها جمعات البيت وبدلات وصوبات فولارها وخرجات. نعمه صباح الخير حماتها وجوزتها وخوت منعم. صباح الخير اجي تفطري راكي تعطلتي. منعم بقى كيشوف فيها وكيحاول يكتشف واش مقلقة ولا لا. فطروا مجموعين وجمعوا وضحكوا كيف ديما، ومنعم ما كانش معاهم، كان كيشوف نعمه كيف كتهضر وكتضحك وناشطه، وحتى ملي كيتلاقاو عينها مع عينيه كتزنق وكيحمروا حنيكاتها. كان ضروري منعم يخرج نعمه من الدار باي طريقه نهار كامل وما يرجعهاش حتى الليل. بقى كيحمد الله انها نسات شنو هو اليوم. منعم انا خارج الوليدة، ما ديريش بحسابنا الغدا انا ونعمه. نعمه ولكن انا مبغيتش نخرج، بغيت نبقى مع اختك غيتا غدا ونخرجوا. كانت كتهضر وحادره عليها وبصعوبه باش تسمع كلماتها. منعم بدل حوايجك انا في الطوموبيل كنتسناك. خرج وخلاها كتشوف، مشات بالزربه للبيت لبسات لبسه بيناتها غزاله وسروال جين وقميجه في البيج وبليغنا فولار مصوبه على الطريق التركية وميكاب خفيف. خرجت لعندو يلا غتركب لقاتو دار عندها وشادها من يديها ومرجعها للدار. منعم راكي مزوجه، بدلي عليا هاد الويل اللي لابسه، مسحي داك الكماره ولا بغا رجالي تبسلو عليك، ما عليك حكام. انا لا نعمه ولا ما كتفهميش، عرفتي شنو؟ من اليوم الجلال اللي غتلبسي الجين والكساوي والقويمجات كلي قولي لهم bye. نعمه ولكن انا ما عنديش جلال، ما جبتو معايا والو. منعم قولي تعطيك وحده. قولي لاختي تعطيك وحده من جلالبها حتى ترجعي وسربي، خلاص راكي عطلتينا. نعمه اوف، بغيت غير نفهم مال هاد اللباس حتى هو مستور، هو اللي كيلبس ديما. منعم 5 دقائق تكوني في الطوموبيل. واحد الله، جوج، ثلاثة، قبل ما يوصل 10 كانت نعمة وصلت لعنده وغيثة وطلباتها تعطيها واحد من جليباتها. غيثة كانت مصممة ازياء وذواقة، عطات النعمة جلابة في اللون الاحمر دام الغزال، جاتها غزالة وفورا نفس اللون الخدمة اللي جلابة، صباط ال talon وال sac. منعم كان مازال كيتسنى وكيشوف portable حتى كتبان ليه جاية لعندو. تصدم، ما بقى عنده ما يقول. طلعات فنه اكثر من اللي كانت كتلبس تجين مع هاد الجلابه، يلا غيوليو معجبين كثر عند نعمه. داك النهار ما خلاو وقت مشاو ليه، داروا مدينة كاملة وتغداو في ال resto غزاله، وبطبيعة الحال المعجبين كانوا كتار لدرجة خلات منعم ما يطلقش من يد نعمه، بحال كيقول الرجال الاخرين هادي ديالي غير بوحدي، بعدو منها. ما كره يخبي على كلشي الناس ويبقى غير هو اللي كيشوف فيها. منعم داز النهار غزال. قمرونه يلا نرجعو، انا عييت وبغيت نعس. نعمه خلينا شوية مازال عافاك، نرجع دابا ما كاين حتى حد في الدار، خالتي قالت غتمشي لشي عرس وقيله. منعم اه فراسي، ولكن انا عييت. واش ما بقى فيك راجلك والحبيب ديالك؟ نعمه تزنقات وتلفات، ما لقات ما دير من غير تسبقوا الطوموبيل. اما هو بقى كيضحك، كتعجبو ملي كتلف وما تلقى ما دير. رجعوا للدار وكانوا كاع اضواء طافيين على غير العاده. نعمه شتي شنو قلت لك؟ الدار خاوية حتى واحد ما كاين. منعم انا كاين ولا ما معمر ليك العين؟ نعمه لا معمر ليا، زيد قدامي، زيد حل الباب. منعم مالو حتى هو زوين، المهم معمر لك العين شي حاجة وصافي. مع دخلت شعل الدود بالخلعه، تخبات مورا منعم وبقات شاده في دارو، هو كيضحك. منعم نعمه والهبيله طلقي مني، فضحتينا قدام الناس. نعمه غير سمعت الناس وحلت عينها، لقات عائلة منعم وعائلتها والجردة كانت مقاده مستفين فيها الطبالي والكراسة وكل الطبلة بالورد ديالها. نعمه ما فهمت والو، بقات غير كتشوف وكلشي كيبارك ليها. منعم بحال اليوم كان عرسنا، اليوم كملنا عام وحنا مزوجين، ما بغيتيش هاد النهار يدوز عادي عندنا. وهذه هي الهضرة اللي كنا كنهضروا انا ونسيبي داك النهار. كان كيهضر ليها في ودنيها والعائلات بجوج كيباركوا ليهم وهي ساكته. منعم قولي شي حاجة مبقاش ساكته، ولا عرفتي شنو؟ انا غنهضر. الوالد والوالدة نسيبي العزيز، الحاجة، كاع اللي حاضر هنا، سمعني. من النهار الاول ما كنتش باغي هذا الزواج، ما كنتش حامل نتزوج بزواج تقليدي بوحده ما كنعرف عليها والو من غير سميتها. ولكن نهار على نهار بديت كنكتشف ان الزواج التقليدي ماشي كله خايب الا ربي لقاك بناس طيبين. نهار على نهار نعمه بدات كتدخل لعقلي وقلبي وبهضرتها وبكلامها وتصرفاتها وطريقه تفكيرها، فيها كل ما تمنيت يكون في مراتي: التربية والحداقه والحشمه والاحترام. واخا دوزت عليها بزاف ما عمرها قلت من احترامي، وبديت كنبغيها، ما عرفت امتى وفين وكيفاش ولكن كنبغيها. واخا هي ما كتكونش كتبغيني انا كنبغيها وما عمرني نفرط فيها. وقدامكم كنقولك انا كنبغيك مراتي العزيزة وكنحماق عليك وكنحمد الله ملي لقاني بيك وجعلها من نصيبي. كلشي كان كيسمع ومعجب بصراحه. منعم وملي قال انا كنبغي مراتي بداو كيشوفوا في نعمه وشنو غتقول. نعمه كانت فرحانه، اخيرا قالت واعترفت باللي حتى هي كتبغي منعم، ماشي غير قدامها ولكن قدام عائلته وعائلتها. حسات بلي الاهانة ديال نهار زواجهم تمسحات، وكلمه وحده بقات كدور في دماغها: نعمه حتى انا كنبغيك ومسامحاك على كل شيء، ربي يخليك ليا بوراس ديالي. كلشي كيضحك وفرحان ودازت الحفلة غزاله. من بعد ما بدلات نعمه ولبسات تكشيطه وصوبات ميكاب خفيف، اما منعم لبس لباس تقليدي وخرجوا عند العائله. بقى كلشي كيزغرت ويصلي على النبي. جابوا لهم الكيكه، وهاد المرة منعم هو اللي شد يد نعمه وما بقاش طالق منها حتى سالت الحفلة ودخلوا بيتهم بجوج. الحاج بات منعم: ايوا سيدي كي جيتك؟ مازال كنعرف نخطط ياك؟ الحاج بات نعمه: اسيدي ما عندي ما نقول، ما مشيتي حتى زوجتيهم ولاو كيبغوا بعضياتهم. الحاج اب منعم: يلا يلا الحاجة كتعيط، خليت ليك الراحة هاد الساعة انسيبي العزيز. الحاج اب نعمه: يلا تصبح على خير الحاجة ديالي، غتبيتي في الجردة من قبيلة وهي كتعيط، تصبح على خير. وهذه هي النهاية يا حبايبي ديال هذه القصة اللي هي زواج تقليدي. يعني ما يمكنش نحكموا على شي انسان واخا ما كنعرفوش، ولكن من بعد ما كنتعاشروا معاه ونعيشوا معاه كنكتشفوا منه بزاف د الحوايج. وكنتمنى تكون. هاد القصة نالت الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا ب les likes و j'aime، وديروا الضغط على زر الاشتراك باش يوصلكم اي جديد من عندي. وبسلام عليكم.